بتحداك تعمل 5 كريب ب5 دقايق. بسموني شيف التحديات، وهي 5 دقايق ويلا نبلش. اول شي رح اجيب كاسة حليب وحطها، بعدها نفقس بيضتين، وهلا بننزل معلقتين baking powder، لا فانيليا قصدي، وبعدين رح احط نص كوب سكر. شوفوا عنا الجامع عم يذكر يوسل. وهلا بدنا معلقتين سمنه او زبدة كبار. الوقت عم يمر بين ما عم عبي الاشياء. بعد ما بتخفون كتير منيح نزلوا فوقهم 3/4 الكوب طحين. يا جماعة بقي معي بس دقيقة، رح خلي الخليط يرتاح شوي بعدين ارجع شغل الوقت. وهيك بيكونوا ارتاحوا لمدة 10 دقايق. هلا جبت مقلاية ورح ادهنها بالزبدة على الداير. بسم الله. okay قلبتها على الوش الثاني. خلصت وحدة وخلص الوقت، فخسرت بالتحدي، رح ساوي الباقي وارجع لكم. وهيك بكون خلصتهم كلياتهم. يلا نحشيهم بالشوكولا. دهنت هذا الطرف، رح اتنيها هيك وبعدين ارجع اتنيها هيك. شوفوا لي النتيجة النهائية، أمانة ما بيشهوا. صح اني خسرت بالتحدي، بس فزت اني عملت اطيب كريب ممكن تجربوه.